السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في القناه. نتمنى نلقاكم هذا الفيديو بصحة جيده. بالنسبة اليوم غندير معكم واحد ال glace اللي ساهل وتيوجد يعني بسرعة بمقادير بسيطه. بقاو معايا حتى الاخر. بالنسبة نبداو على بركة الله. غنحتاجو هنايا 500 ملي ديال الكريمه، يعني الكريمة ديال الخفق اللي هنايا déjà يعني فيها السكر. غادي نحتاجو 500 ملي كما قلت لكم، وغادي نزيدو لها واحد ال sachet ديال ال flan ديال crème caramel صافي. وغادي نطربوها مزيان، يعني ماشي بزاف، يعني غتشوفوا كيفاش خاص يبقى القوام، ومن بعد نتلاقاو. كما كتشوفوا معايا هذا هو القوام. من بعد غادي ندوز هنا، ناخذ هنايا عندي شكلاط اللي كيكون fondant، يعني اللي كتكون فيه واحد النسبة ديال الكاكاو مرتفعة، ولكم الاختيار ممكن ديروا اي شكلاط كيعجبكم. هنا غادي ندوز باش نقطعو، ولا كديروا ديك pépette ديال الشوكولات. المهم انا عندي هذا هو اللي استعملت. غادي نحاول نقطعو وغادي نضيفو الخليط. كتشوفوا هذا هو القوام ديالو. غادي ناخذ هنايا ال moule ديال السيليكون، الا كان عندكم ديال السيليكون كيكون احسن حيت كيسهل علينا باش نحيدوه من بعد. الا ما كانش كتاخذوا اي moule عندكم ديال الالومنيوم تغلفوه بالبلاستيك الغذائي. هنايا غادي نخوي الخليط فيه وغادي ندخلوه للثلاجه على الاقل واحد 3 سوايع ولا 4. انا زربت عليه على حسب التصوير، دازت غير 3 سوايع ونص وجبدته. المهم خليو نتوما 3 من 4 سوايع حتى 5 سوايع كيكون احسن. المهم غادي نخليو واحد 3 ولا 4 سوايع ومن بعد نرجعو. هنايا من بعد ما خرجته من الفريغو، كما قلت لكم، انايا درت غير شي 3 السوايع هكاكين وصافي. حاولت باش نحيدو، كما كتشوفوا راه مازال ما شادش مزيان. المهم راه ماشي دايب، راه بدا كيشد في راسو. المهم نتوما حاولوا تخليوه اكثر وقت، يعني من 4 سوايع ل 5 سوايع احسن. هنا عندي هاد les fruits rouges، نتوما ممكن ديروا اي fruits كتحبوها ممكن تضيفوها. انا عندي هادو درتهم، وغادي نزينوها هذا ال crème caramel اللي déjà عندي واجد صافي. وغادي نخليوها نردوها للثلاجه حتى تبرد مزيان ونقدموها هكايا لوليداتنا لضيوفنا. المهم كيجي راقي وكيجي زوين حتى في المذاق. نتمنى يعني تحضروه ويعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش ب les likes والاشتراك اللي كيشوف قناتي لاول مره، ومع السلامه.